الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بنور الايمان وشرح صدور الصادقين بالتوحيد والايمان وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين. يا اهل الجهل والمال والسرور اعلموا ان الدنيا دار الفناء والغرور والاخره دار البقاء والسرور. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبير بما تعملون. وقال الله سبحانه وتعالى والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحه والفراغ. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم علم الامور. وعن سيدنا علي رضي الله تعالى عنه قال ارتحلت الدنيا مدبره والاخره مقبله ولكل واحده منهما بنون ولا تكونوا من ابناء الدنيا وكونوا من ابناء الاخره فان اليوم عمل ولا حساب غدا يوم الحساب ولا عمل. ان احسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. انه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله وحده ونصر عبده وألف الأخلاق وحده. أما بعد فيقول الله وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إذا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وقال الله سبحانه وتعالى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. وقال الله سبحانه وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان
দিবে আর